قطع المقطع خرب الشيطان. جو نشبط. لا مساحة ثانية بالصيدلية هذا مال التراب. بودش خير لحقوه تشيلها. وجوهم النوب. والله البيت هذا. لا هسه خوش رمى. ده بكيس اخاف. تعال اللي جاي هو. تعال لا صفجك يذبك بالشط. هذا وين يريد بالهينة؟ حطها بسد البيت. هلا ميتين. شلونك زين؟ زين الله يسلمك. يلا الله. ها ها ركب مين شنو؟ ميل ميل. لك عم واخر مروان. جنكم جنكم. راحوا بيد مسيعد. شلون تشهق؟ ردت علينا هاي الدود العباس. هذا القلوب الثربين. وينه؟ هذا ما صيبه رصاصه فيه. ذيك علقت من هناك علقه. تقلبوا عليه. لا فلك يا مهرو. لا ايش حدك العباس ما زرف عليك البيت هذا ما مال والله بيت. معهم. ايش صار؟ هذا القلوب ما طق طاب وقول طفي لي. وين مال النبي؟ هذا اي هذا مال النبي ما ادري مال السادة. مال طق السادة. طاب وقول طف. او العباس ذب عليهم محمد. هذا بتغزيل ماشي نبص العباس. صغير وز. هسه بالغزاله بس يومي منه. روح روح كل شيء ما عليك، متى تموت تسوي لك فاتحه وناكل بها 3 ايام الله كريم. لا 3 ايام، هي يومين سووا الفاتحه خربوها. بس السابع اهم شيء ناكل بالسابع. كله ابو شعره. كانوا غافوا يكون فرد واحد اللي يرمي هنا. اي هذا والله بيت اهل مشيبي. والله الحق ذاك. جاي ركوب. شوف. هذا فعلي فوقه. هذا جريب هنا عبر. اي ذولاك طلعنا ما ضمناك. تعال نوص. ولا ابو تغزيل ولا سكتة وعود. لا هاي الطارة شنو شوف. طاحت؟ شوف شلون طاحت. شيء هاي وين؟ تطق بالقاع. جاتكم العباس تيجي هاي شايه. هاي شايه. شايه من اخواتها طيروا لها. بس النقطة مال الجيش شو؟ نقطة مال الجيش هسه صارت خوش ذب شريط. السعوديين صاروا والله. شوف. وهذا شنو هذا؟ توهم جايين هو ذي السيارة ظل. ذي السيارة. شو السيارة اللي جت وياه؟ هي شنو ذاك؟ هو منين يرمي استعراض؟ جت بيكم ذيك من ذاك الصوب. جت على السد. مال بيت سعد. وينها؟ ذيك والله هذا البيت مال اللي حاطين بيه هوش. هسه راح تجي منه. لا اجت وادم هسه هوايه تلاحقت. خالد الاعلام موجود. علي الاعلام وخربوني يدقون علي كل ساعه يدقون علي. هذا الطق اللي فوق. هذا شنو اللي يرمي لي فوق؟ بيت مسيعد. لا بيت مسيعد. بيت مسيعد يلمهم. بيت مسيعد ولو من الرصاص.
اي ملوا وصول. وطلب بابا ما طولت. قطع كم صابون العباس صابون قطع كم رمى عليك يلا هذا. يا رمى عشواء صار. بس شنو رمى من بعيد ذولاك يرمون ورا الوادم غير صباحهم قدامهم. تعالوا اللي جاي تعالوا افتروا. رجعنا نطلع بالمعايا. تعالوا افتروا. ها؟ مالهم خاب من هذول يفرون علينا عمي. اي والله والله عبال احنا من هاي الوادم ترمى عليهم ويفر عليهم. بيج وبيت مساعد احترقوا. بواك البيت وين؟ انتبه ما بيشوف. وهذا والله الحق تعالوا ردوا اللي جاي تعالوا ردوا اللي ورا. ردوا لا تلذع لها واحد بالعباس وقبل نجف. يحير بروحه. قاعد يلعب بالتحسين اليوم شني. قبل نجف. هاي شوفها اللي جتك السبقين. خالد وين رايح؟ ظهر فيها حوي. لا والله كراك لا حول. انا هسه لا حول. ذي السيارات اللي جت شوف. اي مش اللي اقول لك. ذي السيارات اجت السيارات ذي ما تبي تغزيل. هلا اقول لك جت بيكم. شو ما ادري شو مقاتل. في تمثيل. اقول لك كافي. هذا من حالات روحن ولا من الرصاص. هذا البيت الناعم. انا اخوك بكأس. نبله ما حمل. صوتك ولا بيوت. حاطن بيدو. 30. هم 30. هذا واحد هناك قاعد. وين الذئابات حذاهم والله. وهذا هذا شو اليرم اللي جاء. والله هذا الحق الهم مال مشيبي. ذاك بالساتر ذاك الوربي تمسيح. اي والله الحق القبر كلش. ذي السيارات شوف اللي جت هواي. اجت السيارات. وين السده والله السده. اجت السيارات هواي. يصير روح جيب لي باكيت جقاير. سودا. هذا بيصادق. هاي المحل هذا بيصادق. عم خلي شوي. شوي شلون شوي؟ اطلع. هاي بكيسها. اي بس هي شو تتبن عيب صلبه. هسه شو ذيك لها مطقه. اي سقطت السيارة. ها؟ عندهم سده عاليه. اي عندهم جسر. ذيك نار هم وجهت نار. ذيك ثانيه. ذيك هم نار وجهت. تلقوا الذئابات. لا هاي عد بيت شوكه. اي صدق هاي. والله عد بيت شوكه عد خالد وهذول. وجه البيت مال خالد. خالد وجهت التبن. وجه البيت. حتى هاي وينها. طقت محوله. لا شهرونا ما يطقوا الكهرباء صقد نشتهر. بس تنطقها ما اطقه. لا هسه صقد على القد. وي وين ايش راسك؟ كلف. سكستين. تلاحقوا. هاي ميمي العباس. هاي ميمي الزرجه خضر. ضاك اضربي بالتله تو عين علي. تعال اللي جاي تعال. ضخنت تلاحقت كلها. هاي ميمي. اي تعالوا رسول تعالوا ردوا اللي ورا. ردوا.
ذيك جت سيارات هواي اليوم ما تحل الصبح. جت بتغزل. هسه كاظم صاحبك وياهم. ضاك تعال رسل تعال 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 رسل ابو الميمي. تعال ذيك تبقى جوات تلمض. وين البيت هذا مال مكي؟ بيت مال مكي تعال تعال ذيك تعال شوف ذيك. هسه واحده بصفها تلمض. تحت السده. كلش بطرف البيت تلمض. يصعدون على السطح يلعبون جوله. ها اوه يصعدون على السطح مال البيت مسيح ياثرون به. ما يخلونهم يصعدون. تاذون خير يقضي من الرصاص. لا هاي الميمة قصفها مقصف شوف. حركة هسه حركة. حركة هسه كلها لا بيت غزيل جو هواي. شو السيايير طروا هذول؟ هالبيوت. السيايير. بيوت دمرها دمر. اي بيوت ردت علينا وين رايحة وين رايحة تعال شوف هو فوقنا وين تردين فوقنا جت. انا فوق جو المحتر ورا. هذول شوف ذولاك يمشون على السدة. عالم اللي يمشون على السدة. ذولاك شوفهم يطلعون ما يطلعون بالتصوير. ما يطلعون بالتصوير. ما يطلعون بالتصوير ما اشوفهم. ردت علينا. بس هي طقت محولة ما ادري شنو اللي مضت. هاي ميمي. هاي. اجوا بيت غزيل هواي منهم. اجوا السيارات هاي شو اللي جت كثور ذي شوف شوف بعد هسه بعدها تجي. هذا شوف هذا اللي قلت لك عليهم بالسد هذا بالشط. هذا البشط شوفه. قطعنا والله هاي السد انا اقولها. شو الميمي؟ تبوتنا. هذا البشط شوفه. ابو الميمي دو. لا بعث ما الوالد طاق ما سالم. جاي. علي. شو الميمي الزلجه خضر. ها اجوا منا على الشط. هذاك. بيشوفوا كم يشوفون. توي شفت مفاقها. تقول عباس شنو هذا اسمه؟ حراري. طقت بشط كلام الله. ذاك شو ذاك؟ اي هو عاد بس بيت صغير. عباس اللي يمشون على السد. ها كترهم. غزيل. والله البيت مال بيت صالح. شوف ذاك. ذاك. وين انت؟ شوفوا هذيك يمشون كلام الله. ذولاك شو مشوا على السده. ذولاك على بيت صالح. شوف يا مرتبي. اخاف عليك شوف يا مرتبي. ايوه وين رايح تناقص. صفحه عبور قبال النبي. وذاك صوب يرمون وين حد دار على شباب. والميمي بعد ما مر. هذا واحد منا يرمي. يطلع للشمال ما بيت غزيل. هو عاد هذا شوف هاي محمد الكبير. شنو هذا منه؟ هذا منا انا والله هذا عورنا منه. هذا منا رماهم نحن بيت العباس بالوسطى صار فينا عمل. الكلام والله. هذا طبعا يوم منها مسوي. شو الميمي؟ اوه راح عويد شليش. هذا رماه شوف عباس ابو الميمي. ترى عملناه بالسوق. هذا نحن بيت عصيب شليش. اي والله ناحص لهم بالنقره. هيك شوف. اي ها؟ صاروا بيت خير ما عبروا هاي. عبروا على ذاك السوق. لا ابو الميمي ما اعطاهم وجهه. هذا عائله. مين يوم فيهم؟ عندهم تبقى. هي ميمي. شو الزلقه خضر. ها يبي كيسيات. اجل هاي سكستيل هاي سكستيل هاي شوفها الناعمة فرع على هاي. هذا وين تعالوا هذا راح يرمي عليه هذول منه. بيت شليش. تعالوا اللي جاي ردوا هو. هذا بيت شليش عيله. ما يلو كاتم نريد اصور بيكر. يا برد نفسك. ايش ردوا لي ورا. تدنوا هسه كلش تدنوا. شو ذيك والمؤشر شوف ذي شوف طفت. صار بها احمال عرفته.
شوف ها هذا جد فشت كلامه. اي ضاق. جاني وين شايف؟ علينا هذا وجه البيت النوبه. راح وبيت خالد. هاي مين؟ والله ما يرسل ما يريدك لا هسه وجد. كنت تليفوني بالكاميرا. هذا شوفه هذا قطعك يا عم قطعك هذا وين يرمى علينا هو؟ وين يرمى علينا؟ لا والله ايش وسع. ذاك شوف الواجب فوق. ايوه مش ذاك اللي احنا الشاط. اي ها طبقة العمود العباس. لا عقب. بقولك بس زيد. هذا كم سطح هذا اليوم؟ ها هذا كم سطح؟ هذا صعد على سطح. هذا والله انا اقول لك وين يا سطح. خله ما نحكي بيه. وجهت لنا خلاص. دزونا. لا والله حصل هناك. وين البيت؟ طاحوا العباس. قطع قبل الرصاص. هاي ثاني اثنين بكاسيات. هذا بالميم هسه لباس يقف عسل كمان الحاصل. حصرنا. زعلي كم اطلني يم وكل شوي خلوها بس تطلع. ولا تصيحوا. حصرنا بالغابور. نصعد على بيت ما راح ننزل. والله سياج العائلة. وين صار بينا عن رتيش تعال هيك. رتيش لا تلبقك وقبل اغرب بيك للنجف. جيتكم كذوها طاحت حرقوا الناحية علينا. حرامات ما صورت هذا الرمى منه رموه وش صوره ورمانه وكترنا. لا هاي. فين وصل يعني. بالميم مو بالدقيس. جني بالميم مو بالدقيس. وطاحت. انا اخوك جانا كله واحد بالشاط. هذا شوف ذاك يرمي بس ما هذا بال 250. اوي تعلاهم. هذا تطق بالنا بالعباس. رد عليكم. هذا شوف ذاك اللي يرمي. هذا بقف الشاط هو. ما فرع الكاميرا يسكت. ثانية ما تسكت للصبح. طقت. هي العكب اي يدبونه. راحت يدي. بنزين وايد. اوه هذا بعد بعيد. شنو يرمي بدوشكه. وجت بالبيت ما بيت السعر ذيك بالسطح. هذا تعلى عليهم على اليسار. هاي 16 شوف هاي 16. هاي شوف التصفج. هاي شنو هاي تاني. هاي الواحدة طيب. يطيرون. هاي 16 عين. شوف ذاك عنه. اي ذاك شوف منين يرمي. والله ميمة. ذاك شوف.
هيك الذبة خضر. ايه بكيسي. شوف شنو مطورة تو خالد؟ تبن. انك عين عليك. يلا كيف بيس لا تطلع. اي والله صدق تدور. دولة. شايف انت عشان اسوي جاهزين انا. بودر وين؟ عشان النص ده بيتفعل، النص ده بيصالح، النص ده كمرات. تعال فيه انت. ضاك علي المبلغ. ضاق. شوف منين يرمي ضاق. اقرب علي الصورة. لا تغوش سكت. تغوش. ها عباس كاملتك نزل. والله خرب تليفوني، شروا لي التليفون حتى صار لكم بعد. شوف ذولاك طبوا بالحقل. مش سياج ناصي. شوف ذولاك. خرب الشيطان يا ودق علي. ايش ما يصير على البنزين دق. يدقون على والله مين وجهتها ما ادري شنو كانها شريكه. وينها؟ شريكه جت تمشي. جتكم. هذا البيت احترق. هذا المل البيت اقول لك احترق انا اثنين. مو بيت. دبن وجد عباس ما بيشوف. هذا نوب الوادي محتاج ما يقدرون يطلعون. خالد راح. هاي بكيسي. لا والله يا ويلي الصبح اليوم ما تحس. كافي خال كافي راحت ايدي بالتصوير كافي. ها هي شودت هي وجد القاع. والله تعاطنا جقاره. تعال سجاد. هي بعدها تلاحق. بعدها تجي الوادم. لا طب صدق فيها. ها؟ طب صدق فيها. بس ما نحبون. ها؟ هو بس لا يصير منا العرق ونشتغل. بعد ما تموت تموت قليل. بس لا يصير منا يصعدون على هاي السطوع الوحدات. هذا يصعدون منا على الناحية التقاضى. نكون منا يقضينا الرصاص قضي يعني. والله دوم ما يتلفق علينا. لا احنا معصورين وين يصير طفرة؟ منه. لا هاي منه. هاي منه. وين؟ وين منه؟ منه ما تقدر تطلع بس البدل ما تقدر. ايه ترجع فيها ثاني كابل. تعال الناس. لا لا مهم. هذا عايل له ذاك. ايه نعم يمنا نعم. ها؟ 20 هذول يزورون. يا بي هي جت وادم هواي. هذا عيل اللي يرمي هناك. ها؟ هذا شوف. ماشيك يا هذا اللي يرمي عيله. يا الله الله يا هاي السكستيل عيل السكستيل. لا هاي منها بيش خير. هاي بكيسي. هاي ما ادري شيء. حتى ما تشوف هاي الطلق تبقى مالها. صلبة ما ادري شنو. هاي حنا شو عذب ماشي. وهذا وين يرمي علينا؟ والله ها؟ طيب في فرد واحدة وردها علينا بالتلة. جاي يركون هسه.
محمد الو شنو المناوشات؟ كان غير نسالتك عارك طب وياهم؟ العباس غير نسالتك اذا ما طب وياهم. من اليوم ما يسكتون هاي الصفقة. لا بعد هم. جاكم من جاك اقول منهم وافد. من اقولهم. انت بعد ابوك تقابل انت وابوك تعاركوا. تعاركوا انت وابوك، ابوك هو ما بده نسالتك بتغزيل. احترجوا. والنعم. هذا اللي يرمي منها قاعد يرمي طافي. لا يا حرام وايد. لا ما اقول لك ما احترقت النساء قسمنا قسم. شوف البيكاسي. وبيدي وتبني نساء. ولك من يمك ورمه. العباس من يمك ورمه وخي ولا ولك ورمه التبن وحرجه. هذا الرمى منه. شنو ما خاف انا باقي ما هلا عندي بشر. رسالتك التردد. ما بتوصل ما خبرته ما عتب شيء.